مشاهدي القناة الوطنية، مساء الخير وعسلامتكم معنا. الموعد الأسبوعي روجة صاحبة الرقم القياسي الحالي لحد الآن بالنسبة للشركة الراعية لبرنامج في المشرق. صوت رائع اللي راح يطربنا نهار اليوم بعدة أغاني، نكتشفوا أيضا d'autres facettes تاع الفنانة. تحية كبيرة إذا سمحتم ريم غزالي. ياتا. صاحبة الرقم القياسي بالنسبة للشركة الراعية لبرنامج بالنسبة للتصويت، وصاحبة ذوك الامتداد منها اليوم سهرتنا، صاحبة الرقم القياسي بالنسبة l'applaudimètre إذا في الحصة تاع الجاسي الكريم. شهادة في التجارة commerce، ال signe تاعك سرطان تسمى cancer. بينك وبين اختك سلمى غزالي اللي هي الاخرى معروفة بهذا البرنامج اللي نحكوا عليه. 4 سنين و4 ايام. ايه، peut-être 4 سوايع بصح je dois confirmer. Peut-être 4 سوايع، ça confirmer مع la maman. 4 سنين و4 ايام، صح. سيندي كروفورد اللي ما عندك مشيت، يا سلام يا سلام يا سلام، اكثر من كاش منها collection تاع صبابط، 200 صباط. ايه، peut-être plus شويه. Peut-être plus aussi، 200 صباط، وش القضية هذه؟ حب، فن، تقنيه. نحب بزاف ال shopping ونشري بزاف صبابط وهكذا. في ال shopping تسمى كيما ركز على صبابط. اه، صبابط والحوايج. Les bottes، خاصك تقلدي الاطفال الصغار، ah bon؟ يعني. اه سفيان، ما تبهدلنيش دوكا. وما تحبيش ديري régime، voilà، رغم ان زعما la style اللي تاع الفنانين كل يقول لك انا ندير ريجيم. انا ما نديرش الريجيم، ناكل mayonnaise، ketchup، frites، بطاطا، كباب، شوربه، بوراك. واش حبيت؟ بوزلوف، لا لا. دوار راني معاك، لا لا، المحاجب راني معاك، لا انت هاي خلاص c'est bon، ما قلناش. لا لا. لا لا، ما تقدريش، ما تقدريش، شنو ما تقدريش ترقدي بلا؟ J'avais le nounours تاعي كي كنت صغيره. الله اكبر. عمره 20 سنه. في عمره 20 سنة ومعاك toujours؟ اه oui، دوكا بصح رشا شويه، donc وليت نخبيه parce que صغيور هكذا، كان اسمه صميمط. صميمط. Oui. Ça y est، قولي لي صميمط، صميمط انا شفيت عليه بالبرنامج. جبتوه البلاطو. لا لا، صميمط. Sans autorisation ما يطلعش من الدار. تعوجنا، صميمط يجينا البلاطو. والله عباك، pour te dire سفيان، هاد la peluche الصغيرة tellement كي كنت صغيرة كانت ma mère بتخيطها لي، كي تدخلها تقول راني دخلتها l'hôpital، نولي نبكي، على بالك هي تخيطها وانا نبكي. لا، c'était oui، ومن بعد قعدت لك بالك porte-bonheur. اه oui، toujours dans ma chambre. صح، نبداو السؤال. يلا. ها يا سيدي، نبداو السؤال الاول يا سيدي. كي خرجتي شوية. حبه حبه. حبه حبه. كي خرجتي، غير خرجتي من la Starac. ايه. اكيد ما تقوليش لا لا، تصور انت راهم يفيلمي فيك 24 ساعة على 24 ساعه. إيه. تسمى انت ما عندكش دوك ابتداء من هذاك البرنامج ما عندك اي مشكلة مع الكاميرا؟ Non، normal. Normal. صح، des fois c'est normal، on est un petit peu stressé شويه. ومن la Starac اذا نروحوا مباشرة ليومنا هذا. وتما حياتي الشخصية تما الاضواء رجعت اكثر بعد ال programme تاع ستار اكاديمي. ولات bon les gens يحبوا plus de détails، واش نحب، واش ناكل، واش نشرب، واش نسمع، يسناو في les chansons تاوعي، donc je suis plus هذا اللي تغير et c'est un peu شويه، c'est شوية صعبه. انا اجتماعيه، نحب الناس ونحب Très sociable. Très très sociable. Enfin, واضح. واضح، معليش، c'est un compliment، معليش، لا واضح، صح، c'est vrai. مع الناس toujours، même quand j'étais في la fac et tout، دائما مع الناس، ندخل معاهم ونحب، j'étais dans sport، نحب toujours la chanson، la danse، c'était je crois inné، parce que دائما كنت مشطه ولا déodorant مع المراية ونغني. صح. Bien sûr ما نساوش بليك ma sœur هي اللي بداتها في ستار اكاديمي، c'était la première سلمى، ومن بعد جيت انا la deuxième، la sœur، et bien évidemment امل بوشوشه اللي تاني شرفتنا. Donc الناس ولا تعرف plus l'Algérie، ولا تعرف التقاليد تاعها، اللهجة تاعها. Bon، c'est vrai que le programme il est libanais، ما يفهموش علينا، يقولنا تفهم هادو، صح تعلموا بزاف عفايس علينا، ولاو يهضروا بالجزائريه، تعلموا كلام جزائريه، et ça c'est très très bien. و même ils sont venus visiter l'Algérie tellement حبوها à travers، et ça c'est ce qui est énorme. كي الناس يقولوا لي par exemple من السعوديه، من مصر، من الامارات: حنا ريم حبينا نجوا للجزائر برك باش نشوفوها، tellement حبيناك في ستار اكاديمي. ودائما ils ont aimé، que ce soit سلمى، انا، امل، وان شاء الله اللي جايين، toujours ils donneront une belle image de l'Algérie. هذا c'est le plus important. حنا تانيك يقولوا باللي كي تلحقت الصراع يخرج بين ثلاث ولا اربع، ثلاث بلدان، نقولوا زوج من المشرق وواحد يكون من المغرب العربي، نعرفوا مليح هاد الكواليس، الامور اللي توقع في كواليس هذا النوع من البرامج. ريم، on élimine مباشرة المشاركة والمشاركة اللي يكون من هذا البلد تاع المغرب العربي باش يبقاو دائما نفس البلدان اللي تتحصل على. هل هذا صحيح بصفتك؟ Non، انا je crois pas que هذا صحيح. ما تظنيش بلي فيه تلاعب فيما يخص الاصوات؟ Franchement ما على باليش، ما je peux pas ندخل في هذه التفاصيل اللي ما عنديش انا فيها ni des preuves ni والو. تما باش نهضروا هكذا ça sert à rien، parce que ça serait pas bien منا. Donc حنا l'essentiel شافوا باللي الجزائر موجودة وبقوه، parce que quand j'ai été nominée plusieurs fois، الجزائر والخليج ومصر وكل بلدان العرب والناس كامل يحبوني، et l'Algérie وقفت معايا وقفه، قالوا لهم الجزائر موجودة وبقوه. Donc je crois après toutes هاد les nominations لا يقدروا، parce que مع السعودي j'étais nominée، مع الاردني j'étais nominée، مع المصري، مع مصر، مع تونس، مع المغرب، مع tous les pays، والحمد لله j'ai toujours gagné بالتصويت وكامل صوتوا لي. Le programme ça dépend pas des pays، ça dépend de la personne elle-même. تسمى الشخص هو كي اللي حبوه الناس هما يفوتيو له. اكيد، بصح انا ريم، انا علاش نعاود نولي لك امل بوشوشه اخر مشاركه، الناس كامل تقول بلي هي كانت حتفوز بالستاراك هذيك، من غير ممكن بصوت كما هذاك ما تفوزهاش، وانما خرجت يعني قبل السباق قبلك بكثير. لهذا الناس طرحت بعض التساؤلات في الكواليس. هذا الشيء ما على كل حال كما قلت انت ما يشقاش نتكلموا عليه. حنا on n'a pas les réponses. حنا انا يعني في موقف انا j'ai pas de réponse à ce niveau-là، mais je crois que دائما le plus important c'est المشاركه، c'est donner صوره حلوة للجزائر، c'est المهم كل الناس يعرفوا، جمهورك ما راحش يروح. تعلمتي واحد les réflexes، عندك website، les fans تاعك داروا website ليك. Oui، c'est vrai. مجيئك للجزائر شو كان خرج في ال website تاعك. حاب نقول هاد les réflexes يقولوا لك merci beaucoup. Non، حنا نقول لك merci déjà كي جيتينا. ال website تاعك، صورتك في مجلات، ولا نقولوا الناس كامل تعرف ريم غزالي، هذا الشيء راهو كيفاش راكي تعيشي به على الحق؟ كيف راكي تعيشي فيه؟ كيما تقول انت انا كنت jeune كدا نقرا في la fac، رحت شاركت programme، بح الناس كانوا تهضر، كيفاش راكي تعيشي فيه؟ Je sais pas، mais j'ai l'impression que depuis que j'étais jeune هكذا، j'ai pas l'impression que ça a changé. J'aime bien ça، je suis pas، ça me dérange pas. تما نحسها عادي عادي، mes photos et cetera، je suis contente، j'aime bien ça. يعجبني. صح، يعجبني. كيفاش تقيمي التجربة تاعك وتجربه تاع الاخت؟ اختي سلمى. نقيموها سيدي. نحسها التجربة مختلفه. J'ai complètement oublié، pour moi c'était l'expérience تاعي انا اللي نعيشها، c'était pas imiter ma sœur ولا، je vivais mon expérience qui est carrément différente. D'ailleurs انا شخصيتنا مختلفة بزاف، حتى في ال look، في كلش on est très différents. سما شعرها قصير وانا شفتي، انا نشوف انا وراها، شفتي؟ ما نحبش الشعر. نقيموا التجربة ايضا تاع ريم حكاية وتاع سلمى حكايه. انت راكي كما هي وليتي une personne publique، سامعه على سلمى بلي يحكوا على اشاعات انفصال مع زوجها ولا. انت عندك رد في هذه؟ دارت حالة هي وفات، ماشي انفصلوا فنيا. سلمى ردي مالا هاك هنا باش تردي. اليوم عندنا l'attachée de presse تاع سلمى غزالي، كريمي هي ريم غزالي. جيت انا اتكلم زعما دوكا نولي نهضر باللبنانيه. كيفك كيفك؟ تمام الحمد لله. الحمد لله. ايوا. لا خلينا انا في الجزائر نقعدوا ما بين الجزائر. ماذا بك كان قلتي لي كيفك يا خا من نبداك. ها يا سيدي من نبداك من نبداك. انا قلت لك الطفلة تدخل دير هكذا، كيفك، شلونك، شنو؟ شنو؟ لا لا لا. شنو الاسئلة اللي يتعاودوا كثير يعني في دائما.